السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ جمعة مباركة. ابونو معنا، ابونو باش la chaîne ما تحبسش. ابونو ما راكمش كاع ابونو، j'aime، كثرونا les j'aime باش les vidéos تاعنا يطلعوا عند الناس واحد اخرين ما يعرفوش la chaîne هي رايحة. نقولو كاع اللي دا ال BEM بصحته واللي ما دا c'est pas la fin du monde، العام الجاي ان شاء الله وفيها خير. ماشي اذا ما قريتش ربي ما كتبهالكش، هذا ما كان. ما نشهدو اللي ما قراش كاع، كاين اللي قرا ما داش ربي ما كتبهالاش. بصح نهار اللي يفوت الباك والله ما نزيد عليكم، العام الاول طرطقت روحي. هاي خارج عمرني داي الباك، راني على بالي بلي داي الباك، راني داي ال bac ça y est. Après حليت في الدار و vérifié راني داي ال bac، mais كي خرج résultat نشوف ما ديتش ال bac. شو la première fois تاعي كاع وأنا نعاود ولا مانيش عارف، تحس الناس عندهم صغاريت تعاود عام عام حياتك ضايع. Surtout ال bac الفرحة ولا الحزن تاع الباك وحده، تفرح فرحة bizarre، تحزن حزن bizarre. Après عام الزواج مثلا كيما تاع بلومي même l'expérience بازيت على les coefficients كبار، كيما انا كنت gestion comptabilité كانت coefficient 7 19 et demi تكومبوزي لي حاجة زادت عاقل صح sport هذيك économie اقتصاد هذيك تاع coefficient 5 maths. انا سبع بينها اللي قبلها maths ما خدمتش فيها شغاير. ولاو هذاك الاستاذ بالماحي عز الدين داني واحد فاميليا عنده قبل ما كان عنده غير في دارهم في chambre كان يدير les cours داني عنده سهل لي ال maths. شوف قال لي غادي نتايا ما بغاش تدي 15 ما بغاش تدي 18، حاول تدي la moyenne، تدي 8 تدي 9 معليش غير طلع لك شوية الاخر. كيما قال لي تا ولا لي فهم قال لي تحل غير هاد التمرين اونكي كيف الحل هذا عندك 8 points بزاف عليك. وانا قال كيما قال خدمت ديت 9 ولا هكا ثاني عاونتني par rapport العام الاول ما ديتش غاية في ال maths. بازيت على الصوالح اللي كنت بصح اللي عاونتني la comptabilité 19 et demi coefficient 7 تكومبونسي لك شحال من حاجة. يعني كي خرج résultat انا كنت خدام في مدينة جديدة، كنت ما غير كملت قرايه نخدم انا في مدينة جديدة، كنت في حال 6 شهور. هاي سمعت الباك ما الباك الباك ما الباك، عيط لي واحد صاحبي واه قال لي شفت عيادة خرجت لي شافوا لي والله ماني عاقل هذاك النهار، والله ما راني عاقل. المهم هي كملت خدمتي normal، هذه هي هذا هو. ما يمكن تسوى الفرحة تاع الباك ولا الحزن تاع الباك واحدة spécial. وان شاء الله يا اصحاب الباك ان شاء الله نسمعوا جماعة الخير ان شاء الله لكم. هذه هي المهم النصيحة تاع اليوم، تحيا قراية تحيا قراية. كي تكون jeune قلت انا نقرا شنو ندير، شنو داروا بها اللي قبلي، انا واحد من الناس كنت نقول هكا. انا كي كملت قرايتي شفت le contraire، لا قراية دير لك قراية مليحة، قراية تعاونك، الناس يقيموك على حسب قرايتك، يقيموك على حسب ال niveau اللي عندك في راسك. هنا نبركي هنا LPP راه بحياة رجال سي هادو، والبركي دخلت على البركي. المهم القراية والقراية يا جماعة. كاع العام اسبوع كاش رجال. والصونا تاني en face les saunas، حلت صونا جديدة في الجولف اسمها Relax Time، شابة تاني. شفتها في les vidéos، دات هذيك ال quartier تاع الجولف بداو كيما نقولوا يديروا فيه المرافق، petit à petit، la crèche، حمام، كاين جامع، بدا غير من 5 ans 10 ans تما يكمل ان شاء الله. دخل LPP حياة ليجانسي، ولا تروح ال parking من جهة السطاد، ال parking ولا الجامع تاع الأمان القادر. يشطو 1 نوفمبر تخرجو عند ال rond-point تاع الصباح. طاكسي toujours كاتب la gauche تاعهم قاعد. طاكسي يكتب la droite، كش واحد يجي يحبس له sur place، صعب عليه يقعد على la gauche. شطيبو سير ريمي سيد شحمي حيبو عمامو، تروح غير tout droit تخرج عند السبيطار تاع شطيبو وتجي تهود la ferraille. حي صباح طلعت على دار السلام، حي الياسمين 1، ياسمين 2، حي النور، boulevard des Lions، نهج الأسود. ندخلو مع هادي هنا. نخرجو عند كيسموه حوس واحد اللي عندنا، نخرجو عند كافي دبي. هيا السلام عليكم. سلام.